السلام عليكم شباب. اليوم نلعب برول ستور لأنه نزل تحديث جديد. هذا المقطع الثاني منزل فيه، يعني ما المقطع الثاني باليوم. زين، ليش ما تفتح هذا الصندوق؟ لأني بغي أضول، لأني شوف عندي المهام هذه اللي كليتي أسويهن. مو أروح أسوي، أروح وأجيب كل اللي تهاوبوا تحت، أجيب كل يعني كل لين 40 لين 50 51 كاك راعي لنا وأفتح باكيات. المهم نزل ذاك السكن الجديد وهو بس هو شخصية حلوة. أول ما أقول يعني انتم ما تعرفوا هذه اللعبة، كتبوا برول ستور. والله العظيم اني كنت سوحب، صح اني عليها لين نبدأ سوحب عليها، لكن يعني سوحب عليها لكن ما تسوى. بعد ذا البطل يا اخي ايش فيه ترتيب العوشة. ما صار شيء، ما حد شاف اوكي، ما حد شاف. وقف موضوع. شوف يا اخي شيلي ما مطوي ولا حبة، ما كرموها بشيء. باي باي يا عمك، نصهم مو حوحي كذا قنص سنايبر خيفي. طاع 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 طاع. بعد شبكة بعد حوار من هنا يا واد، ابعد من هنا يا واد. بعد لا تفكر بوش بنانة يا أخذي. ابعد يا واد، ابعد. ايوه اي والله تبي تلعب، اي والله. لا ما تشلهن اليوم اني جايبنش. لا ليش سويت القوة الفعلية؟ انا نوب. بص هذا المكان ما يختار اللي فيه باي باي واجد فيه. ايوه جني، ايوه المجنون. لا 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 لا، شوف اوه يو. ايوه لين نجلس هنا ان شاء الله نفوز، ان شاء الله. جني مات لانه 3 بس بقي وانا بوحي منها. والله قاعد تجيلي يا اخي كرهه ذا، ما اعرف مو اسمه بابرو ولا مو. جيته ما جيته بيو. يوم انا ما اموت الا غير جايب النش على كل بابرو ولا مو اسمه. لا اله الا الله. ديم لانك قتلتني. دي اوه ماي جاد. المهم العب جيم ثالث ولا العب جيم بجسم، لأنها تسوي ذاك الرشاش وبعد عندك هو الخضر يدعى الرشاش ثندر. يا أخي أحسن شيء والله ما الجسد. شوف يا أخي روح يسوي الأشكال تغمز واحدة تصير يعني أبو الفن قبل بس كيك دقيق الصورة وبس. يلا كيف حلوة برولستو تو؟ لا تغيرت، سويوا فيها علق الأشياء. جاه بابرو ذاك الكلب يسمم مع كرو. والله لو بابرو مع كرو تيم يمين بالله انه ما يهلك وكهلاك وفرونك
فرانك دمه 20,000 ما ايوه، بس بجيب الضربة القاضية. انا متأكد الدور هذا يغدر، وعندي تو يغدر. يخ بجيب قوة. لا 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 لا، وظف. انا ما اقرب منه. نيتا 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 نيتا. يا من كثر صري. ولا لا، الله يلعنك. دورة ثانية. يا مو سويت في الميكروفون جالس يصيح يقول لا إله إلا الله. طبلة طبلت. داب يا داب يا داب. يا أخي ايوه كم بعده. ايوه يا شباب، لا تنسوا اللايك والاشتراك. يلا مع السلامة.